الزواج لطفي، واش دير؟ تدي هديه في يعني. دايرين على réponse تاعو. معليش، نخلو لك التفكير لطفي ونرجعوا للمهنه تاعنا. علاش تحافظوا؟ المنيو تاعنا راهو يبان ثاني رومانسيه. سؤال ماشي كاع في محله. بزاف الشوكولا لطفيه. رومانسي، اليوم عندنا gâteau chocolat. عاودي. على بالي سقسي. لطفي نعاود حيحب. نوجه لك السؤال ولا نوجهه الايمان؟ لا لا لا، الليلة. زميلنا محمد سليماني رومانسي ولا لا لا؟ 10%، 40%. تحية ليه، تحية كبيرة للزميل أحمد سليماني. ليلى دوكا. الا 10%، انا 5%. والنسبه بدات تنعدم، زيد تقصي.